خوتنا السلام عليكم. أزو في الاوان بصحة فطركم كيما وعدناكم دا من جديد. اولا وقبل كل شيء نعتذر من الكلمات بالك اللفظيه ولا تجاوزت الحد ولا جي ديباسي لي ليميت في الفيديو ما قبل الاخيره اللي هي على داك الالماني هذاك هكذا. نعتذر ونتاسف باسكو كنت قادر ندير اكثر، باسكو واش دار نورمالمون ما نسكتوش عليها، هذاك الزعاف تاع اللي ساكتين عليها، باسكو نورمالمون الوقت اللي قالها الوقت اللي انتشرت الكل يحل ويدخل. الحمد لله الصرخه اللي درتها ماشي انا اللي درتها، لا الصرخه اللي درتها ستادير ما درتهاش باطل، ستادير كي صرخت كاين ناس مشكورين اصحاب الجرائد الالكترونيه، كاين بزاف كاين بزاف اللي فوالا داروا كتبوا بارك الله فيهم، داروا قريت لي كومونتير الي فازي الفو بوسي لافير، مي واحد وحده ما يقدرش، يد وحده ما تصفق، لازم كي نكونوا قويين. كاين اللي لعبوا الدور تاعهم في هذه القضيه ما شاء الله، يعني سياو يوصلوا الرساله، باسكو سي طري كراف واش دار السيد. دروك نجيو نهضروا. قبل انا اعتذرت منكم صح، وكاينه حاجه، شيخ القبيله تدخل في هذا الامر، مريض ربي يشافيه. جمال بن ماضي ربي يشافيك، الله يعطيك دواء رباني، والله يعطيك ما تمنى يا جمال، الله يشد لك في ديك الصحه تاعك، الله يشد لك في الوالده، الله يشد لك في الشيباني، الله يعطيك ذريه صالحه ان شاء الله، قدامك خضره وموراك خضره، وان شاء الله ترجع لنا عافيا سالما باذن الله في اجل في اقرب وقت ان شاء الله. هذا ما نطلبوا منه، هذه الدعاء يا جماعه، الدعاء. جمال بن ماضي راه مستمرض وباين باللي كي تسمع في الصوت تاعو يعني الوباء هذا راه مأثر عليه. ان شاء الله ربي يشافيه، ربي يعطيك دواء رباني ان شاء الله. وشوفوا كيفاش يدير قبل ما يبدا في الموضوع، شوفوا واش يدير، ومن بعد كي يتكلم نجي نهضر واش تكلم، باسكو مازال الالماني مازال ملكو ستيما مازال نجي ليه. اسمعوا معايا. Salam alaikum. Bonsoir. Je tenais à faire cet audio pour partager une pensée. Mais avant ça, déjà, au nom de tous ceux qui m'ont envoyé des messages de soutien, les remercier. Barakallahu fikoum. Et surtout, voilà, aussi en profiter pour souhaiter un prompt rétablissement à tous les malades. Allah yajibhom shifa rapide et complète. Et al-Moutana, نقول لهم الله يرحمهم والله يجيب الصبر للعائلات. Aussi en profiter pour encore une fois de plus, parce qu'on ne le fera jamais assez, remercier tout le personnel hospitalier, remercier tous ceux qui sont au front, tous ceux qui sont en première ligne, à se battre pour notre santé et la santé de toute la population. comme Saha ou Sobr et tout, et vous avez tout évidemment notre respect, et Inch'Allah, force et courage à vous pour cette noble mission. Barakallahu fikoum. Maintenant, la raison principale de cette audio. Voilà, la raison, la raison اللي جاي ليها. انسان مريض مانيش عارف الحاله اللي راه فيها، بصح الصوت تاعو يبان باللي راه متاثر جمال بن ماضي، يعني راه في فراش طاعه، راه ربي يعلم، راه قاعد، راه في الدار، يا راه في الحجر الصحي، راه في الدار وربي شافيه. يدعي للمرضى وهو مريض، وان شاء الله دعوه المريض ان شاء الله مستجابه يا جمال، ان شاء الله جميع اللي تمنيتها فينا راك ديتها. وهذه الوقفه الرجوليه اللي راك دايرها، راك محمر لنا وجوهنا، رانا مفتخرين بيك، رانا زاهيين بيك، رانا مفتخرين بيك، رانا نزوخوا بيك، رانا نديروا بك الاشياء اللي ما دارها حتى واحد بالمدرب تاعو. باسكو هذا الشيء اللي جاروا اليوم واش دار؟ بدا بالاهل الصحه ولا اهل لا سونتي، الفرام لي زيت سوانيونت لي ميدسان لي شيرورجيان اللي راهم افخون، اللي قال لك اللي راهم في الحديد، اللي راهم في الشربون، اللي راهم
هكذا مخاطرين بحياتهم من اجلنا حنا، من اجل سلامتنا حنا. لا عاطيها قيمه، هو عارف شهيه، عارف شهيه. يعني الاشياء هذه ما هي سهله، ما هي سهله، ما هي سهله. شهيه قال لك ترحم على الموتى، ربي يرحمهم في الجنه ان شاء الله، وان شاء الله يشافي كل مريض بهذا الداء، هذا الباء، هذا الباء ان شاء الله ربي يعطينا دواء رباني. صح. دروك لا ريزون اللي جالها جمال بن ماضي فيها 3 مينيت 44. اسمع معايا، هاني جاي، هاني مازال. C'est pour suite aux propos qu'on a pu entendre concernant la situation de Nabil Ben Taleb, Ouais. que l'on veut avant toute chose d'abord le soutenir, Ouais. parce que dans cette épreuve, je ne parle pas seulement de sa mise à l'écart, mais surtout du traitement qu'il peut subir via les interventions de pseudo-consultants qui cachent en réalité un racisme et une haine avérée derrière un costume de consultant. Donc, nous, moi en tant qu'Algérien, en tant qu'entraîneur de l'équipe nationale, et notre fédération algérienne et tout notre pays, nous ne pouvons pas laisser passer ce genre de propos scandaleux, offensants sur notre pays. Parce que à travers Nabil, c'est tout notre pays qui est visé. Ce malheureux raciste, dénué de toute conscience, de toute intelligence, qui n'a pas trouvé d'autres raisons sur la mise à l'écart de Nabil que prendre son origine, sa race, savoir son algérianité et son origine sociale, et trouver comme seule raison à sa mise à l'écart et sa supposée indiscipline sur son origine raciale et sur son origine sociale. Donc ce genre de choses ne peuvent évidemment pas rester impunies. Nous devons nous élever contre ce genre de propos, et j'appelle à ce que toutes les instances, comme on l'a vu si souvent, sur des propos racistes, toutes les instances du football, que ce soit la FIFA, la fédération allemande, le club même. Je sais que le club a réagi, mais il faut réagir avec beaucoup plus de véhémence, rapidement, parce que nous, en tant qu'Algériens, on ne peut pas supporter ce genre de propos. C'est des propos qui nous font sortir de notre état, qui nous font mal, et on n'acceptera pas ça. Voilà. Qu'est-ce qui a poussé, qui a motivé ce genre de personnage pour sortir aussi simplement et devant toute une assemblée qui n'ont pas donné l'air de réagir à ça. Je sais pas. Donc c'est des paroles que l'on prononce comme ça en toute impunité sur un plateau télé, qui ne peuvent rester impunies. Voilà, je le répète. Je terminerai en disant Nabil a tout notre soutien. Bravo. Parce que s'il a été touché lui, c'est tous les Algériens qui doivent se sentir offensés. Voilà. Bravo Jamal. او قالها لك نبيل، قال لك تاع تو مون سوتيان، راني معاك، الدعم تاعي والدعم تاع الجزائر، رانا معاك نبيل، تي با توت سال نبيل. على بالك حسيت بروحك، ما ربما هذا الشيء اللي داروا جمال بن ماضي اليوم ما ربما رايح يغير اشياء في طريقه التعامل تاع نبيل بن طالب مع الاخرين، ربما راح يتغير، سا بو شونجي بوكو تشوز سي نبيل بن طالب. هذا الديكلاراسيون تاع جمال اللي مالها جمال المايسترو الله يشافيه، قال لك
هذا لو بسودو كونسيلطون، هذا الاعلامي هذا اللي جاي في ثوب تاع كوستيم هذا، وجاي يفرغ لا ان تاعو، جاي يفرغ العنصريه تاعو، جاي يفرغ الخماج تاعو حاشاكم. الفو كي سا سخا بوني، لازم يتعاقب. او دار ان ابيل ا تو لي انستونس كي سا سخا لا فيفا، لا فيدراسيون المون، لا فيدراسيون الجيريا لازم تتدخل، الجزائر لازم تتدخل. هذا الانسان ما طلب السماح، جمال جا طلب السماح هواك يا مر، انا شقارعوا لك السماح، السماح تاعك شتو جي ميكسكيز. نا نا نا، انت لازم تتعاقب، هذا الانسان لازم يتعاقب، يعرف باللي هنا هضر في الجزائر وهضر في لاعب دولي، لاعب دولي نبيل بنطالب اللي كان قائد الفريق الوطني في وقت من الاوقات، وكان قائد تاع توتنهام الاج دو 18 طون. اوليو كيما قال لك جمال، واش قال لك انت يا الكونسيلطون جمال؟ قال لك اوليو دو تروفي لا ريزون في الرياضه، داخل نقعدوا في الرياضه وتصيب المشكل على شال 04 ما يتمشى تو سكي اكسترا سبورتيف، نتايا تجي سور ان بلاطو تيلي وكاع صار لهم كيما معبد امون، كاع راضيين، كل المنشط كل المحللين راضيين. واش كان يقول نورمالمون؟ حبس محمد، شاك تقول ايه تيو تشوفا ولا لا سي تخول ولا ناوي، بصح هما كانوا راضيين في البلاطو. هادو النازيه، هادو فيهم السلعه تاع هتلر، هادو فيهم السلعه تاع هتلر، هادو النازيه، هادو عنصريين، هذا عنصري وجاي يفرغ لان تاعو يضربوا في التربيه الاجتماعيه تاعو، في اللي وين تربى الاجتماعي، ويضربوا في الجنسيه تاعو، في الجزائريه تاعو. هاو ضربوا هكذا، قالوا لا في وين تربى لا في سوسيال تاعو ولي زوريجين تاعو، قال له هما اللي ما يخلوهمش يلعبوا في شال 04. هذا عليك انت تتعاقب. انت لا نريد السماح، السماح ما كاش، انت لازم تتعاقب. انت نورمالمون واش قال لك جمال؟ انت نورمالمون ما تزيدش تبان في الرياضه كاع، انت نورمالمون تتعاقب، ما تزيدش تتكلم في الرياضه، وما تزيدش تحلل في الرياضه، وما تزيدش تجي لها بلاطو تيلي. هاو الطالب تاع جمال بن ماضي، انت لازم تتعاقب مع عند لا فيفا، انت لازم سيسبوندي افي. هذه الديكلاراسيون راسيست، ما صدش باش تنتقد نبيل على ما تمشي له في شال، مشيت له في الجهويه تاعو والتربيه تاعو وين زايد، هذه اللي صبتها. بصح باش تصيب لو فري بروبليم تاعو في الرياضه نو. نبيل اون تسوتنيا، رانا معاك، رانا واقفين معاك. جو في ان ابل ا تو لي زونسيان جوار، وخاصه اللي نشطوا في اوروبا، اللي عندهم الكلمه، ديروا دي فيديو، ديروا دي ديكلاراسيون، بيبليو دي شوز، فيسبوك، يوتيوب، تويتر، انستغرام، كاع وين كاين المواقع بيبليو يا جماعه. هذه لا ديكلاراسيون تاع جمال بن ماضي، ارفدوها يا صحاب الصفحات تاع الفيسبوك، ارفدوها وبيبليوها في لي باج فيسبوك، في التويتر، في الانستغرام، بيبليوها بارتو. هذه تاع باسكو هنا سي لو سيليكسيونار كي بارل يا جماعه. هذه الديكلاراسيون تاع جمال توزن بزاف، ارفدوها ودوها. انا نجيب لكم راهي في السيت تاع لا فيدراسيون، نزيد نجيبها ونديرها لكم في الكومونتير. انتم رفدوها وديروها في لي باج، بيبليها بارتو. خاطيك انت بيبلي، انت ما كان ما دخلك هنا لافير الفا با ساغيتي لا، ما راح تحبس لهنايا. هذا اللي طلب بالسماح، حنا ماناش مستعرفين بالسماح تاعك، انت لازم تتعاقب. قال لك جمال بن ماضي، جمال على بالو باللي انت طلبت السماح، مي لازم تتعاقب قضائيا. انت لازم تفوت للعداله كما شفنا وزير لو بريزيدون دو لا فيدراسيون اونغلاز قال كلمه صغيره فيري، كيفاش يعيطوا له كافاني قال كلمه صغيره يغيسك لو غرو لا، يغيسك واقيلا 5 ماتش ولا 6 ماتش. انت ماشي تغيسك 5 ماتش 5 بلاطو ولا تيلي، انت افي نورمالمون هذا ما يزيدش يبان. نعاود مره اخرى نطلبوا الشفاء العاجل لكل مرضانا، هو وقالها نطلبوا لجمال بن ماضي، ابراهيمي، عيسى ماندي، حليميه، رامي بن سبعيني، جمال بن عمري. يا ناس ماهوش مريض بالكورونا، كان في البوندوتوش. نعلو بليس اتقوا الله يا ناس، اتقوا الله يا ناس. جمال بن عمري ليس مصاب بالوباء يا ناس، جمال بن عمري كان في القائمه. مرض خطير يا ناس، ما نديروش حاجه ما نكونوش متاكدين منها. نعلو بليس دير نشر حاجه متاكد منها، ما نلعبوش بهذو الاشياء هذو. ونطلبوا الشفاء لكل مرضانا تو لي مالادي دو موند، الشفاء العاجل. وان شاء الله ربي يعطينا شفاء لهذا اللي يعطينا داء لهذا الباء هذا. والكوتش الله يشافيك مره اخرى.
الفو بوسي هذه لا ديكلاراسيون تاع جمال، هذه لازم تتبوس يا جماعه. الفو فيغ دي فيديو، الفو بيبليي، الفو بوجي سات اكسيون. حتى ولادنا اللي راهم هنا دي جورناليست وراهم يخدموا في لي ميديا، لي بو عبد الله، لي نبيل، تو الموند، الفو بوبليي سا، الفو يالي لوا. هذا لازم ما يزيدش يحل فمو، هكذا بيولوا يخافوا ما يقدرش يحل فمو. وصا دون لوسون ا تو الموند، يعرف بلي ودي ما تضرش بينا حنايا، الدور بينا نفلقوا لك جدك، وها واش يصرى لك. وما سافا با صاغيتي لا، وانت باذن الله تتعاقب. الكلام اللي زاد داروا جمال بناضي راه حلوه، والناس اللي كانت شاكه باللي بعد زعق بالطالب، لا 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 لا، جمال مربي خلقي، جمال احترافي، جمال مدرب في كرة قدم. قال لك راني معاك يا نبيل، ظالم ولا مظلوم راني معاك. على التدخل تاع اللاعب القديم تاع المانيا راني معاك، ورانا معاك يا نبيل. انا في وقت من الاوقات يا نبيل كنت الشوشو تاعي وما زال الشوشو تاعي، واتذكر جيدا لي كاليتي اللي عندك، وان شاء الله مرحله وتزول، ان شاء الله هذه المرحله وتزول يا نبيل، وترجع الى مستواك اللي كنت فيه، نهار اللي كنت قائد تاع الفريق الوطني وقائد تاع توتنهام ان شاء الله. هذا ما كان، وان شاء الله يصلح احوالك، وان شاء الله تربح ذي القضيه. ونبيل المارشيريير كسرها، دمرهم حتى لافيفا، دمر بوس ضرب بكلاونه.